طبعا احنا متعودين قبل نزول اي عربيه بينزل الكونسبت، الكونسبت بتاعها، وبعدين الشركه بتغير شويه ديزاينات صغيره عشان تعمل عربيه كوميرشال على قد ما تقدر. العربيه دي ما عملوش كده. في 2012 نزلوا الكونسبت فيرجن اللي هو كان ال اف ال سي، وبعدين في 2017 يعني خدوا 5 سنين عشان ينزلوا الكوميرشال فيرجن بتاعها اللي هي نفس العربيه بالظبط. فدي كونسبت كار، وبعدين لاول مره في 2021 يقرروا يعملوا كونفرتبل اديشن من ال سي 500. اوكي، بعد كل اللي هو قاله ده ليه بقى ما بنشوفش العربيه دي كتير في الشارع؟ وانا عارف. نتكلم على الاكستيريور بتاع العربيه. اوكي، نبدا من على الجريل. من بعد لما عملنا ريفيو للبي ام دبليو 420 وانا بقيت بركز في اي جريل بناخده. اللينكن ايفيتر كان الجريل بتاعها زي 420 فيها نفس الموضوع، دي فيها نفس الموضوع على اشكال غير طبعا. اوكي، بس خدت بالي ان انا كنت متضايق من جريلات كتير. بعد ما ركزت عليه، بعد ما بدات اركز هي يعني الفكره هي بتاعت ال 420 هي خلتك تتضايق اكتر عشان تصميمها كان عامل ايوه خارجي بالظبط. لكن بقى ايه اللي جوه في الجريل ده ما يفرقش، خصوصا ان هو بيجي بلونه اسود يعني، وده سيجنتشر لكسس من زمان بالزبط. جدا. بيرمي الجريل اللي قد كده. الجريل ماشي مع الهيد لايتس بتاعت لكسس اللي هي فيها طبعا من جوه عندك ال 3 الترا كومباكت ال اي دي هيد لايتس. هم نفس الكونسيبت بتوع لكزس اللي هم 3، بس هم اللي هم بيغيروا شكلهم في كل موديل. وفي الاي اس كانوا مسمينها اللي هي 3 اي والكلام ده كله، بس هي نفس الفكره مع ال اي دي ستريب اللي هو على شكل حرف ال بالعكس. ده برده من زمان ده السيجنتشر. والدمعه اللي نازله كده كانت حاطه مكياج عيطت نزلت خط. دي التيرنينج سيجنال. الهيد لايت من جوه في زخرفه. هتبدا تاخد بالك في العربيه ان في شويه ديتيلز كده صغيره مش معموله من شركه، معموله من ديزاينر. بالظبط. فهي عشان كده، ما هو عشان كده بقول لك هي العربيه اقرب بكتير للكونسبت. يعني هي ديزاين اوكي نزلها زي ما هي وما تمدش ايدك على اي حاجه في تفاصيلها. ننزل تحت على الفانس كلها حقيقيه كلها، حتى اللي من الجنب ده كل ده عشان الاير فلو. وهنيجي برده من السايد في برده فنتات حقيقيه. نيجي من على الجنب 21 انش ريمز. شكل الرنج، لون الرنج مش حلو لو بقى اسود بس الديزاين بتاعه حلو. 21 انش راكبين على تايرز 245 40 21، ورا عندك 275 35، لان طبعا انت شايف الوايد بودي عامل ازاي، وهي رير فمعرض لك بظهر، فمعرض لك التاير ومقلل لك البروفايل بتاعها، بس 21 قدام ورا. طبعا اللي احنا ما قلناهوش انه ال سي دي ستاندز فور لكجري كوب، فانت هتلاقي الكروم في كل حته في العربيه بالظبط، مع ان دي حاجه انا ضدها، بس هم شايفين ان هو ده اللكجري بتاع بتاع العربيه، يبقى فيها كروم كتير. المرايه الطبيعيه بتاعه لكزس اللي هي مش على الازاز، على البودي. اوكي. تكمل على هنا، نيجي عند الباب. الباب مش شفط، وطريقه فتحه فنانه. بتدوس على دي كده تقوم طالعه لك، بتطلع لك، بعد كده تفتح من تحت. ايدك تفتح. نفس فكره النيسان جي تي ار والاستون مارتن فانتج والكلام ده، عندهم نفس تيجي تقفل تدوس عليها تقوم قافله تاني تختفي. من ورا بقى العربيه يعني وايد بودي بطريقه غير طبيعيه. وتيجي عندك ال اي دي لايتس، هي جايه على سوبرا شويه. يعني ممكن تشوفها سوبرا، بس ركز بقى في التيل لايتس من جوه، تحس ان هو 3 دي، عندك لايرز. يعني هتبص مش هتلاقي بس الستريب نفسه، هتبص جوه هتلاقي فيه تقريبا بتاع 4 to 6 لايرز حاجه زي كده. ارجع واقول ان وشكله فنان. وارجع واقول ان دي عربيه ديزايند باي ا ديزاينر. لو خدتوا بالكم من اللي في النور اللي ورا هتلاقي فيه 5 طبقات، هتيجي عند الرنج هتلاقي نفس الخمس طبقات. هتدخل جوه في الانتيريور هتلاقي عند الشاشه جنبها في 5 طبقات. هتلاقي بص في حاجات كده هو كونسيستنت فيها، وده هيبان اكتر لما ندخل على الانتيريور، لان الانتيريور تحس اكتر من ديزاينر حاطط التاتش بتاعه، ما تحسش شخص واحد عشان الاختلافات اللي هنشوفها. عندك طبعا رير كاميرا، اوكي. عندك تحت الاكزوست سيستم، هو يعني مش عايز اتكلم على الاكزوست سيستم دلوقتي، هنتكلم عليه بعدين، بس كشكله هو عندك دول اكزوست، عندك دول تيبس تمام، وكواد اكزوست طالعين من جوه بالظبط عشان يطلعوا لك الصوت اللي هنسمعه. ومفيش بقى فيك اكزوست، شكل فيك اكزوست لا مفيش، كلهم شغالين 100%. نطلع الترنك يبان ان هو زي السوبرا ملوش فتحه، بس لما تروح على النور اللي على اليمين في كده زي زرار صغير بتدوس عليه تك يفتحها لك. مختفي عشان ما يبوظلكش الديزاين والشكل. ومكانه حلو على فكره. بالظبط، مكانه حلو. تيجي على شنطه العربيه، البوت سبيس طبعا مش هقول ان هو وحش، لان العربيات اللي بالحجم ده هي معروفه ان اوريدي البوت سبيس بتاعها دايما بيبقى يعني حاجات سريعه كده. والبوت سبيس بتاعه ما بيتغيرش عشان الكونفرتر اللي بيطلع وينزل، لا ده البوت سبيس بس موجود حته صغيره كده زي ما انت قلت، حاجه سريعه تمشي امورك. اوكي. على الكونفرتبل بيجي سوفت توب، يعني قماش، يعني مش عملي مع الوقت، يعني بيدخل لك هواء، يعني كذا حاجه، لونه بيتغير، يعني ممكن يتشقق، يعني بص شغلانه ويعني شغلانه كنت افضل انه يكون هارد توب
وكان هيخلي شكل العربيه احلى، لان الكوبيه بصراحه شكلها احلى اصلا من الكونفرتبل. بيفتح في 15 ثانيه وبيقفل في 16 ثانيه، بس طبعا احنا هنتايم انا عايز الكلام ده. اتست الموضوع ده. هنعمل 0 to 100 للكونفرتبل. ادخل لي كده. يلا بينا. تعالى نقفل بقى الكونفرتبل من هنا. وطبعا في زرارين، زرار بتاع الكونفرتبل والزرار التاني بتاع انه يفتح الازاز كله وينزله، انكلودنج الازاز اللي ورا. اوكي، عندك اوتو داون، بس وانت بتطلع بالازاز لازم تفضل دايس، حركه رزله. بتقفل في 16 ثانية وبتفتح في 15 ثانية. ادينا عرفنا الوقت. العربية الكونفرتبل بتاعها بيفتح وهي العربية ماشية، مش بس لازم تكون واقفة، بس بيكتب لك مسج انه الماكسيموم سرعة بتاع العربية ماشية تبقى 50. نيجي بقى على الانتيرير غريب. غريب فعلا. بص، ده مش انتيرير ديزاينر اللي عامل الانتيرير ده جرافيك ديزاينر اللي عامل. هم جابوا واحد قالوا له بقول لك ايه، عايزك تطلع كل اللي جواك زيت روح. عايزين خيال علمي. الغريب اصلا ان العربيه مش متناسقه، مش سيمتريكال. يعني انت لو رسمت خط كده في النص ده مش زي النص ده نهائي يعني خالص. ولا حاجه، ابتداء من الاي سي فانتس مثلا. اوكي، انت هنا قدامك في التابلو، انا اول مره اشوف 3 قدامي انا بس، يعني مثلا بتبقى متوزعه هنا عندك 2، لا 3 وفوقهم 1. ده مش متناسق. هو حطها عشوائي. يعني هو مطلوب منه ان هو يعمل لك مثلا 4 فتحات تكييف هنا، مطلوب منه ان هو يعمل لك الجلوف بوكس بالشكل ده، بس الزرار فوق لوحده، مطلوب منه الساعه تكون في النص، الساعه الكلاسيك بتاعت لكزس. فاهم ازاي؟ حطها في اي حته، شوف الفاضي عندك فين وحط. تيجي مثلا على دي اللي هي الماسكه، عندي ماسكه قافله عليك وعندك ماسكه عندك، ما عنديش ماسكه عندي. ما عندكش خالص. وهو اوريدي بص، هو تقريبا عامل فكره ان هو الحته دي بتاعتك درايفر كوكبيت. تمام. انت عندك الجير وعندك مع ان دي ممكن نبقى نشترك فيها انا وانت، بس تحسها برضو هي رايحه هي رايحه. الاي سي رايح لك. السي دي ليه في سي دي ليه في سي دي اصلا فعلا؟ ليه في سي دي لحد دلوقتي يعني؟ ماشي. اوكي. فانت هتلاقي اللون اللي جوه هنا درجه غير عن اللون اللي بره، واللون اللي هو عندي اللون اللي عندك بالظبط. اصلا عندي هي هنا وبتقف هنا، بس هو فصل. بس حلو. ومحسسك ان انت مش راكب معايا. حاجه غريبه في سايز العربيه، اللي هنتكلم على ديزاين على قاعده بتاع الليج روم قدام ممتاز على سايز عربيه ضخم يعني حلو. ده لفت نظري بصراحه اول لما ركبت، لان العربيه ضخمه، فانت تحس ان انت ما تركب برضو عشان عارف ان هي كوبيه او 2+2، فحاسس ان هي اكيد هيبقى في حوار جوه في القعده. لا انت قاعد مرتاح. حلو قوي بقى ان انت قلت كلمه 2+2 عشان هي 2. هو لكزس عمل لك كده اللي هو هي 2. مشيها بس عشان مشيها عشان نسجل العربيه تتسجل ان هي 2+2. الله ينور عليك. ليه بيسالوا ناس كتيره ان هم ليه اصلا بيحطوا الستات اللي مالهاش اي 30 لازمه اللي ورا دول؟ عشان العربيه ما تتسجلش ان هي 2 سيتر ويتسجل ان هي كوب 2+ ايا كان اللي هم كاتبينه بعد البلس. فهو اصلا يعني مش هعرف حتى اقول لك والله هو ضيق، لا هو ما ينفعش حد يعطي. ما فيش. احنا فعليا حتى ما عرفناش ان احنا نعمل تيست، ان انا مثلا اخش طب قدم الكرسي ده قدامه خليني اقعد ورا. ما فيش برضو المجال ده يعني ان انت تخش اصلا، يعني بغض النظر تقعد ولا لا، فكره ان انا ادخل بدماغي واقعد جوه ما حصلش. وهو مديك فانكشناليتي كلها اصلا عشان تقدم الكرسي من الكليب اللي ورا ده، وبيقدم لك الكرسي فعلا قدام عشان انت تدخل، بس لا عشان انت تحط حاجه. عشان انا شايف تدخل دي لا انساها مش هندخل خالص. طيب نرجع بقى لقدام. اوكي، هنبدا انه العربيه ستيل لكزس. لو شفت ريفيوهات الاي اس وشفت ريفيوهات الالكس 570 اللي احنا عملناها، السيستم هو كل الجيج هو طبعا الالكس 570 غير ده، زي الاي اس ده نفس الاي اس بالظبط. الستيرنج غير كشكل وكفانكشناليتي، يعني عندك برضو الزراير اتغير مكانها. عندك اهم حاجه طبعا هقولها بالنيابه عنك، الكروز كنترول نوب اللي كان طالع من تحت اخيرا شالوا وحطوا لك هنا، وده الطبيعي، فتقريبا ده بسطك يعني. ده جميل. اوكي. وطبعا فيها الشمال بقى كوبي بيست لكزس، انه لما تدوس حتى على الزرار ده الجيج بيروح ويجي. الفكره بتاعت ال LFA اللي هم طبقوها على معظم اللكزس الجديده يعني السبورت لاين. وطبعا الانفو مش كتير، وحاجات طبيعيه، تاير بريشر، جير بوزيشن، الجي فورس، وطبعا سواء بص الحاجات الطبيعيه. في حاجات كتير موجوده.
موجوده. نفس الموضوع اللي بيضايقنا ان هو لما تطفي اي حاجه في اللكزس سيفتي سيستم بيطلع لك النور بتاعها. نرجع لوراها، البادلز دول مغنيسيوم. ما تسالنيش بالزبط. يعني ايه انت بتستخدم مغنيسيوم في بادلز بالظبط. ودي حلوه ومخليه شكله حتى انسى ملمسه، انت ما تبص عليه فعلا باين ان هو مش بلاستيك. البلاستيك بيبان من بعيد، فاهم ازاي؟ ده ما تفهمش ايه، برش ميتال ولا ايه، تمسكه مغنيسيوم فنان حلو جدا. طول انفينيتي ده من فوق ومن تحت تقدر توصل له، ما عندكش مشكله. الريسبونس بتاعه حلو مع ان العربيه مش دول كلاتش. هنروح بقى عند الجيج اللي احنا كنا نتكلم عليه، الكلام اللي احنا كنا بنقوله على حوار الديزاين، انه في حاجات كده الديزاينر ما عرفش يحطها فين. يعني قال لك احط لك مثلا التراكشن كنترول هنا هيبقى زحمه، ما في زرار كونفرتبل، احطها تحت الهولد مش حلو. لا مش طب ماشي. احطها فين؟ هنا حط لك تراكشن كنترول على الشمال وحط لك الكار مودز على اليمين، اللي هو طبعا بالزبط. في باتن هنا بتدوس عليه بيعمل لك النورمال، او فوق واحده اس، فوق واحده بعديها تبقى سبورت اس بلس، تحت كومفورت وايكو واحده بواحده. لو دوست في النص بيرجع لك نورمال على طول، او خلصت، او لما خلصت الموضوع ده كله تقوم ماسك الاثنين دوبس دول، وممكن اصلا ايه تسوق بالعربيه كده سايق موتوسيكل. عارف عربيه باتمان لما كانت بتدخل، هي نفس الموضوع. هي بص انا ليه ما اعترضتش عليها لما شفتها؟ لان العربيه كلها عشوائيه من جوه كديزاين، هي ما فيش حاجه راكبه مع الثانيه، فمش هزعل لما الاقي. بس ده عشوائي يعني، هي فكره جديده بس هي عشوائيه زياده عن اللزوم. هم واخدينها من الالف ايه، خدوها عشوائيه برضو. عشوائيه بس يعني خلاص ما ينفعش العربيه تكون منظمه في دي، خلاص هي طالما هم بوظوها كده فهي باظت بقى خلاص، فرطت معاهم. تدخل بقى على الحاجات اللي هنا، في 4 زراير، في عندك الهيد اب ديسبلاي تطفيه اوكي اون اوف ساعتها عادي جدا. تفتح الشنطه اللي ورا من الباتن اللي هنا برضو. اوكي. وحاجه بقى انا مضايقاني شخصيا، ان تفتح كاب البنزين من هنا. ليه؟ ما انتوا عربياتكم اوريدي لوك انلوك، العربيه بيبقى نفس الموضوع مع اللوك وانلوك بتاع الماجنتيك سيستم بتاع الكاب بتاع البنزين بره، اللي هو زي كليك لاك يعني. بالظبط. ليه بقى تحط لي زرار بنزين؟ يعني اسلام يعني معلش هو مضايقك للدرجات دي يعني؟ لا ليه؟ عارف ضايقني ليه؟ عارف ضايقني ليه؟ عشان طبيعي ان انا ما بفكرش في الموضوع ده، رحت احط بنزين اعمل كده، يقوم جاي واقف لك لا فعامل كده، فانا بعمل له كده، فهو قاعد بيدوس عليه بيقول لي اعمل، فعرف ان العربيه مش بتاعتي. على حاجه ثانيه، على العربيه مش بتاعتي او بتاعتي، ممكن تكون العربيه بتاعتك وبتستخدمها بقالك فتره وما تعرفش ان العربيه فيها فنتليتد سيتس. ليه؟ وبس فنتليتد ما فيش هيتد. ليه بقى ما تعرفش؟ لان مبدئيا هو في فيزيكال باتنز، وممكن تخش على السكرين على الكلايمت كنترول، بس انت بما ان عندك فيزيكال باتنز فيها كل حاجه، فيها هي دول زون تقدر تعمل اون اوف، والفان تعلي وتوطي كل حاجه من الكلام ده، وتغير التمبريتشر. طبيعي بقى طبيعي انت هتون وتقف وتمشي، فاهم؟ لما تخش بقى تلعب في الكلايمت كنترول، يلا خلينا اكتشف، لا ده في فنتليتد سيتس، انت ممكن تختار وتعلي الليفل والكلام ده يعني. فدي انتوا عندكم باتنز هنا كتير، زيدوا باتن بتاع السيت هنا وسيت هنا اون. تقدر انت كده برضو في ضمن الزيطه دي انت تقدر ترمي الزرارين دول مع الاي سي. الحته اللي هنا بقى كلها يتقال ان هي زي ما هي، بس مش مغيرين شويه حاجات، مخلينا لكجوريوس شويه يعني. نوب الفوليوم يا جدعان ممكن يكون احلى نوب بمسكه، انت اول ما بتمسكه على طول انت على طول بتعمل كده دي جي على طول. اول ما انا زي كده عايز اعلي بعمل كده على طول. ملمسه حلو. حتى عندك اللي هي حتى بتاعت الاف ام مثلا، تيجي تغير تيون الشانلز الكلام بتاعتك في الراديو ستيشنز كده، هنا ما بتعمل تغير اغنيه قدام ورا، نفس الحاجه برضو تحسها زي دي جي سيت. هو الكونسيبت زي ما هو، بس هو برضو اداله لكجري، اداله احترمه. نيجي بقى لايه، للحته اللي في النص دي. طبعا احنا اول مره ادي ارم ريست الاحترام ده كله، بس هو ارم ريست يستحق الاحترام. شيك. انت بتزقه وتشد لورا، بيديك كومبارتمنت كده، بيديك كاب هولدر وتليفونك، يعني من الاخر هو هولدر لتليفونك. بس يا اخي هو متقسم بطريقه غريبه، انا اول مره اشوف اساسا التقسيمه دي. تفتح بقى هنا، شايف الباتن ده كنت تدوس منه، انت عشان تفتح الارم ريست في باتن كده جوه بيفتح لك ناحيتي. احمد انت ما ينفعش تشوف، اوكي؟ حاجات تخصك دي ما ينفعش تشوف، بس عندك يو اس بي لو سمحت مالكش دعوه بالحاجات اللي عندي. عندك يو اس بي عندك يو اس بي، عندك اتنين، عندك اتنين يو اس بي، واحد اي يو اكس، وعندك اللي هي ال 12 فولت. ليه اتنين يو اس بي مفيش منهم واحده سي؟ حاجه بقى ايه، تيجي تقفل بقى. بص الاوبرا، انا عايزك تبص على الاوبرا دي واحده تك خلاص سوفت كلوزنج. هم الهنجز عندهم حلوه والقفله يعني، حتى دي تيجي تفتحها بص بتطلع يعني حاجه بتديك شياكه يعني، هي ما بتضيفلكش اي حاجه في حياتك غير ان هي بس حلو ان هي في لكجوريوس كده في العربيه. نيجي بقى على السكرين، تيجي تعالى تلمسها عشان هي بتديك الاحساس ان انت ممكن تلمسها. انت ما ينفعش تلمس السكرين اصلا عشان في زي ازاز كده او بلاستيك
من اولها لغايه اخر داشبورد عندك خالص. اوكي. فانت حتى لما تيجي هنا هتلاقي فيه تريم غريب، تحس فيه تكستشر، فانت تيجي تلمسه اكنه عارف الحديد اللي هو السكراتش ده، تيجي تعمله هو ازاز، هو مفيش اي حاجه بالظبط. هو وبيديك اضاءه بالليل كده، فاهم؟ زي إضاءة خفيفة. طالعه من تحت كده، امبيانت لايتنج حلوه. كومنت على موضوع السكرين، انا مش عايز ده يبقى تاتش. هتقول لي ليه؟ هقول لك بعيد. عشان البعيد. بعيد يعني بعيد. انا مش هتاتش كده. فطالما هو حاطط لك، يعني الراي اللي ممكن اقوله غير دي، غير ظبطها. التراك باد عشان التراك لو باد ظبطتها مش يعني انت لو عملت لي نوب زي كده اتحكم بيها، خلاص مش عايز تاتش، هتحكم. 10.3 انش في الحاجات الطبيعيه، النافيجيشن، اوديو، فون، الابس بتاعتك، الابل كار بلاي والاندرويد اوتو ما بيشتغلوش غير بسلك. تدخل على السيت اب، بص هي الحاجه الطبيعيه اللي ما تغيرش فيها سنتي، ما تغيرش فيها حاجه ما تغيرش فيها اي وتقدر حاجه. برضو تعمل اللي هو سبليت سكرين، تحط الكلايمت بتاعك والانفو والكلام ده، وعندك النافيجيشن بتاعك على الناحيه دي، او ممكن برضو تحط الانفو وانت بتقسمها زي ما انت عايز. نيجي بقى على الحاجه المهمه، السبيكرات مارك ليفنسون. 13. وهقول الرقم ده عشان هو رقم كبير على كومبارتمنت زي ده. بالظبط. فاكر لما قلت على السيلفراتو ان هو قلت ممكن قليل عشان العربيه كبيره كانت جدا. بوز، اه بس كان الكومبارتمنت ضخم، فكنتوا لازم تزيدوا سبيكرز. دول حاطين 13 سبيكرز في متر في متر. مارك ليفنسون حلو يعني. بص مش قادر اقول ان هو احسن ساوند سيستم، لا بس لا. حلو. هنروح على اصيع حاجه في العربيه، الجير. الترانسميشن بتاع العربيه شبه ايه؟ الاس ام جي بتاع بي ام دبليو، بالظبط. حتى في الموفمنت بتاعه. النقله بتاعتك عندك الدي وعندك الار، طبعا الدي على تحت، ان تفضل ماسك شمال عشان يبقى ان، عشان يجيب ان. ار تدخل شمال في فوق، مانيوال تنزل تحت وانت ده على عايز الدي لما وانت تكون على الدي. عايز ترجع من الام بقى للدي، تقوم عامل نفس الحركه بتاعت الدي اللي هي شمال وتنزل لتحت. والبي طبعا زرار اللون الازرق مضايقني بس ما علينا. في تحت الجير زرار الاوتو هولد اللي هو لما تقف العربيه يوقفها لك، والعربيه على دي عادي ما بيشتغلش غير وانت حاطط الحزام. دي كانت نفس الاي اس. هي نفس الاي اس بالظبط. اوكي. دي طبعا 10 سبيد اوتوماتيك. واحب اقول لك انه 10 سبيد ده وانت ماشي على 120 كيلومتر في الساعه الار بي ام 1500، ولو انت ماشي 140 الار بي ام 1800. تعرف يعني ايه 1800؟ فده صرف البنزين بتاعك في اللوز بالظبط. بس في نفس الوقت بقى افضل دايس هتشوف البنزين صرف بينزل البنزين قدامك هيبقى في قدامك. اللوز. كلاما بقى عن انت في لكزس، وان انت اصلا شايف الهدوء الى حد كبير هو نفس الهدوء لما نفتح الكونفرتبل. يعني بغض النظر عن الازعاج اللي بيحصل دلوقتي عشان لسه الازاز نازل، لسه الازاز لما اول يطلع لما هيطلع هتلاقي الدنيا بقت احسن. ترفع الازاز. بص لما انا اكون في كونفرتبل وبكلمك وانا علي سرعتك شويه، شوف علي كده. سرعتك اهو، الدنيا جميله مفيش اي حاجه. ومفيش اي حاجه يعني. والدنيا حر السنين، فنرجع نرجع نقفله بقى لو تاني. سمحت. إيه. ايوه معلش يا صدقونا جماعه انتوا المهم فهمتوا الفكره صدقونا يعني وعرفتوا صدقونا الحوار والله يعني. العظيم يعني صدقونا. يعني درجه حراره بتوصل 50 واحنا بنفتح كونفرتبل، والمكيف بيشتغل في الكونفرتبل، يعني بجد بيشتغل، وخصوصا لما تديها برضو فنتليتد سيتس فانت كده سيف. خلاص انت تمام مفيش اي حاجه. الدنيا جميله في السيلي هيل. في السريع يعني. برضو اول لما تطلع لكسس، انا حاسس ان انا ممكن راكب اليكس عادي، فاهم ازاي؟ ومع ان باكيت سيتس برضو. باكيت سيتس، وباكيت سيتس مريح النوع المحترم. بس مريح من فوق. من تحت بيضايقني يعني. من تحت عارف يعني راعوا الناس اللي في خدهم يعني. في خاد في طب في حاجة الموضوع. ترجع لك بقى. راعي بقى راعي. بس بقول لك كظهر كقعده تمام. لا اشهد لهم كرسي مريح بصراحة. لونج درايف، شورت درايف، اي مكان، دوسا درايف، كروز لا. درايف، كل حاجه. اوكي على دوسا درايف، شايف الهدوء اللي احنا فيه ده وضعه بيتغير بعد ما تغير السيتنجز بتاعت الدرايف مودز. نديها 2 فوق سبورت بلس. سبورت اس بلس. لكزس معروف بان الانجنز بتاعته صوتها مش عالي. انا عايز بقى اقول لك حاجه، المفروض ان اللكزس لما تعمل انجن باكزوست ساوند المفروض ده اللي يكون صوته. مش لكزس يا ابني في ناس كتير طلعوا جربوا يعني ريد ايه دي ده V8 5 لتر ناتشرالي اسبريتد، عشان كده الصوت طالع بالغباوه دي. 471 هورس باور، 540 نيوتن مترز اوف تورك.
يعني الموتور بص كارقام في ارقام اعلى منه، كارقام ما يصدمكش. عادي. انت هتشوف العداد بيروح بس انت مش حاسس باي حاجه عشان لكسس. انت لسه قاعد في لكسس. بس الصوت هو اللي يعني يا ابني ما هو بقول لك من اول ما ركبنا بقول لك العربيه مش متناسقه في حاجات كتير، ومنهم موضوع الصوت، مع ان هي عربيه تعتبر مريحه يعني انت هادي كده. اي حاجه انا او احمد قلناها في الريفيو ده ان حاجه مش عجبانا او حاجه كذا او معرفش ايه، كلها بتروح اول لما تسمع الاكزوز ده. اسمع دي، ركز بس في النقله. مش هتكلم انا يعني، انا موافق على اللي انت قلته بالنيابه عني، ما عنديش مشكله فعلا. قلب العربيه هو كله كلاسيك، ناتشورالي اسبريتد V8 5 لتر، يعني كل الحاجات القديمه الكلاسيك، وستيل العربيه بتبرفورم حاجه كلاسيك. شايف ازاي قلت لك انه هم ادوها الجرافيك ديزاينر عشان يعمل ديزاين، فهم ادوها الساوند انجينير عشان يعمل دي العربيه الوحيده اللي اتعملت في 0 to 100 اللي صوتها اعلى من اسلام. دي العربيه الوحيده. الكات اوف. يا ابني يعني موضوع الكات اوف ده ما بتلاقوش في عربيات دلوقتي، خلاص معظم العربيات لغته. انا ما اعتقدش ان انا لا انا لو معايا العربيه دي انا ما اعتقدش ان انا عمري هعرف اسبق حد. قول لي ليه؟ تسبق حد لان انت هتقعد تكتب أيوة. على الكات اوف، فاهم انت؟ هتعرف هتضيع على نفسك النقله. ايوه مفيش، يعني انا اصلا خايف لما نعمل الزيرو تو 100 بتاع العربيه. ما عملناش الزيرو تو 100 بتاع العربيه. 0 to 100 of the Lexus LC 500 is 4.4 seconds. تعال نورينا بقى ايه. But that is different with 0 to 100. شو بالظبط. نقفل المكيف قبل ما نقف، بس هنديها اس بلس زي ما انت. هنطفي التراكشن كله، والتراكشن كله ما بيطفيش غير وانت واقف، وبيطفي لك اللي هي البري كوليجن سيستم. تديها هولد، هتفضل مفيش ريس بريك عشان لو احنا دي ما فيهاش لوش كنترول، فانا دوست على البريك ودوست على الريس، هي رير ويل درايف، فهتفضل تعمل بيرن اوت، فمش هعمل اي حاجه غير اني احطها على مانيوال. 3 2 1. كنت عايزك اتوف. خلاص احنا 120 30 اصلا، انا ما اعرفش، بس انا كنت عايزك كنت هتكتب. والله كنت هكتب. يا عم ركز بقى يا عم، نكمل الريفيو يا عم. ايه ده؟ الميكس حلو، الميكس هو ده اللي فعلا غير وجهة نظر ناس كتير جدا لما ركب سمع الصوت مع الموتور مع نقلة الجير. الميكس ده كله خلاه يقول لك لا العربية ممتعة. في بقى سؤال انت بدأت بيه الحلقة، اللي هو احنا ليه ما بنشوفش العربية دي؟ واكبر سبب للموضوع ده سعر العربية. سعر العربية دي 465 ألف درهم، بما يساوي 127 ألف دولار، بما يساوي 2 مليون جنيه مصري، وده قبل الجمارك. ده من غير جمارك، من غير اي حاجة. حتى هنا 465 ألف درهم من غير الفات. سعر العربية دي اي نعم ما ينفعش يكون واطي، عشان انتوا حاطين فيها كل اللكجري اللي عندكم، وصوت محترم، وعربية فعلا تستاهل. بس انا شايف انه العربية دي كانت لازم تكون اقل من the lowest spec اوطى spec في الالكس 570 اللي هو كانت 420. الله ينور عليك. يبقى دي تكون اعلى حاجة فيها 419 ألف. كونفرتبل بقى، هتنزل هايبريد، هتنزل سبورت فيرجن منها، هتغير تريم، هتعمل اكسكلوسيف، اعمل اللي تعمله. يعني الانجن احنا قلنا ان الانجن حلو، لسه انا بقول لك هو لا قوي مش ضعيف، بس تقارنه بالرايفلز لا هو اضعف بكتير. تتكلم على التكنولوجي، تتكلم على السيفتي هنا في العربيه اقل بكتير. هل لكزس ما وصلتش للتكنولوجي؟ ما اعتقدش وصلوا. احمد انا حاسك اتضايقت بس من اخر حاجه، شكلك اتضايقت صح؟ السعر اغير لك مودك. اشهد للكزس ان هي عملت عربيه
بتقدر تغير مود اي واحد راكبها. ده حقيقي. ثانك يو فيري ماتش لكزس.